هاد السيد زعما بغيتو انا، واخا ما بغاوش دارنا ولكن بغيتو انا. صافي تزوجنا، بنت المدينة ومشيت للعربيه، عشت واحد المدة طويلة تما لمدة 8 سنين وانا كنعاني معاه. صراحة ما كانش عنده، بالاخص فاش تزوجت انا زادت ازمات القضيه، ما بقاش كيخدم ولا جالس في الدار. ولدت اول حاجه، والله انا ضحكت، انا خاطر يعطيك الخير، انا فيا ما يضحك اصلا. سمعي سمعي، اغلبية الرجال المغاربة ملي كتجي الخطوبة كاع ما كيجيو، كتقولي لمو هو كيقول لك خدام. لا انا ما كنقولش. بلاتي العنيده، بلاتي انا راجعات. الاغلبية ديال الرجال في المغرب في الخطوبة كتجي على العجوزة واللويسات، كتقولي لها فين العريس، كتقول لك راه خدام ما مساليش ما قادرش يحك راسو، عا كيروح كيقرد. لا دابا خالتي انت، انا نقول لك كيفاش وقع. انا اصلا خليك العنيده en général. si. en général، انا شحال من صاحبتي ما حضرش معايا العريس في الخطوبه، قالت لي ما كيحكش راسو هاد الايام، شنو عاد حضر بها كان غير تقرد. انا كانت عندي 18 عام، تعرفت عليها في التليفون، هو جات جاي عيط على صاحبته، اصلا وحده كان باغي ياخذها، وجات النمرة عندي انا، وانا ما عرفتش هذا الموضوع حتى تزوجت به، عاد قالها لي، ما قالها ليش في الاول. شنو قال لك؟ دابا هو انا ما كانش عندي التليفون، كان عند مي لاله التليفون، مي لاله ما كتفهمش التليفون، جاتها النمرة غلط، قالت لي شوف لي هاد النمره. انا فاش جاوبته سمع صوتي، قلت له واش النمرة غلط؟ قال لي اه. شوفي، ها جداتها وعمها امها لالاها وغلطوا فيها الرجال، حنا ما غلط فينا حتى واحد. عرفتي يا خالتي، صافي ملي نسمع صوتي قلت له صافي ولد الناس، قلت له منين انت؟ قال لي من واحد البلاصة بعيدة بيني وبينه شي 5 د السوايع، قلت له ما كنعرفش هاد المدينة وما كنعرفهاش، وما زعما صافي بسلامه، الله يعاون الله يعاون، هاد التليفون ديال امي لاله اصلا راه ماشي ديالي. صافي شوية وصيفط لي message، قراتو مرت خويا، جاوباتو هي، انا كاع ما جاوبته. قال لي السلام، كي دايرة لاباس، شكون منين انت ومنين انا وهادي وهادي وطراك عارفه. جاوباتو هي، قلت لها انا ما باغاش نجاوبو، ما عندي ما كنعرفش السيد وما نقوليش لا لا. قالت لي بقات بلاتي بلاتي عافاك، جاوباتو مرت خوك؟ اه مرت خويا اه. مرت خوك. جاوباتو كأن زعما انا بسميتي انا وشحال عندي وكيفاش وداك الشيء، بحال هي بغات، هي ديك مرت خويا بحال كانت باغا تخويني وصافي، فهمتي، بحال تقلت عليها. انا يعيق بيا خويا، انا يذبحني بالموس، حنا ما عندناش. هي هزاتو لراسها ما عطاتو لها كاع. زعما شبيه. ما علينا خالتي، زعما بزاف. المهم بقات قالت له شحال في عمري على حسابي انا وفين ساكنة وشنو سميتي وشنو في الدبلومات اللي عندي وداكشي كله. انا اصلا كنت كندير واحد الدبلوم داك الساعة، كنت يلاه باقا يلاه بديت في عام الاول ولا شنو كندير انا، ملي لا كنت كنمشي عندها غير السبت والحد، ومرت خويا ساكنة معاها. داك السبت والحد ملي ما كنكونش تما انا كتشاطي معاها غير هي السيمانة كاملة. كتشاطي معاه مرت خوك؟ اه كتشاطي معاه السيمانة كاملة، بحال بسميتي انا، حيت ديك الساعة كانت غير نوكيا العادية، ما كانش appel vidéo بحال هكا. راه كتقول له كاع اللي في القلب ديالها. انا ما عرفتش شنو كانت كتقول، المهم داكشي اللي بحال لا مثل ما خالتي. انا اختي كان غير على خوتي ما نقدرش مرت تشاطي ليا. هادشي راه ما عرفتو تتجوز صافي. المهم في السبت والحد فاش كنمشي انا كنشاطي عادي، داك الساعة انا كنهضر معاه انا واحد شوية صافي. المهم لمدة 6 شهور بحال هو كان متردد، حيت هو كان كبر مني بزاف، وتردد باش يقولها ليا وتردد باش يجي يخطبني. انا قلت له شنو جوج كلمات، قلت له بغيتي تجي نتعرفوا عليك وتعرف عليك la famille، نبقاو نهضروا في التليفون، ما جيتيش تعرف عليك صافي زد عليا التليفون، ماني نبقى هازه التليفون وغادا الو انا خارجه انا داخله، ما نديلاش مسمي عليا راه غير الو الو ما نديلاش، والتليفون ماشي تا ديالي غير ديال مولاي لا مبرزطاه هكا، مرة ارا التليفون راه هاكي ارا هاكي ارا. ما علينا صافي. قال لي انا راه شحال في عمري وراه غادي نجي. انا كانت عندي 17، انا كانت عندي داك الساعة 18 عام يلاه دخلت فيها، وهو كانت عنده 43 عام. انا صافي فاش قلت له اجي بعدا نشوفك وشوفني ولا تفاهمنا الله يعاونك. صافي جا خويا الكبير، هضرت معاه، قلت له ودي خويا شنو كاين شنو كاين، راه واحد السيد كنعرفو في التليفون قال لي بغيت نجي نخطبك. قال لي خويا ما تجيبيه للدار حتى تشوفيه برا، ما يمكنش تجيبيه للدار direct، شوفيه في القهوة عاد جيبيه للدار. كان غادي للخدمة. مرت خوك راه ماشي هي اللي مفتحة، راه راجلها اللي متشرق. خويا. هي غيقول لي، هو يقول لي راه سيري القهوة مع الراجل تفاهمي معاه وجيبيه لي. والله خالتي شوفي والله لا تنعاود لك من قلبي، حطني في القهوة، حطني في القهوة ديال صاحبو وقالوا دير عينك عليها راه غادي يجي واحد السيد تعرف عليها، شوف دير بالك عليها. صافي حطني. انت كضحك. والله العظيم هادشي راه كنعاود لك شحال هادي، راه ماشي دابا. نقول لك سيري شربي معاه القهوة وعاد جيبي. لا، كان déjà هضر معاه في التليفون وداكشي، كنهضر معاه في التليفون حتى هو، وقال له راني باغي المعقول وداكشي، غير بغا زعما تعارف. عاد باش حطنا المهم في واحد القهوة عائليه، جلسنا انا وياه، جا السيد شافو خويا سلم عليه، هو كان غادي للخدمه، قال لي جلسي انت وياه وتفاهموا زعما على شي امور شخصية بيناتكم. جلسنا انا وياه، قال لي صافي انا غادي للخدمه، غادي نسالم مع الخدمة مع الوحده، الا كنتي باغاه وعجبك غادي ندوزو نتغداو كاملين في الدار. صافي داكشي اللي وقع. ويا خالتي منين جلست في ديك القهوة وانا كنترعد في جاتني البارده، جاتني السخانه البارده داك الساعه، ما عرفتش علاش اخالتي، اقسم لك بالله لحد الان ما عرفتش. علاش كترعدي ياك خوك اللي ما عرفتش، لا ما عرفتش، انا ما عرفتش، داك ركبتني واحد الرعاده من رجليا وتا هو عاق بيا، حسيت راسي كنترعد. زعما بغات تقيم. اقسم لك بالله يا خالتي الا راني رجلي بردوا عليا ويدي بردوا عليا بحال دخلني الموت. زعما ما صافي المهم ما علينا، صونا عليا خويا، قال لي واش صافي واش تفاهمتوا؟ قلت له تفاهمنا، راه غادي ندوز علينا باش نتغداو. مشينا تغدينا في دارنا، صافي تم التعارف، صافي تغدينا. ديتيه لداركم يتغدى؟ جا خويا داه، ماشي انا اللي ديتو. اختي انا معقده، حتى انا نمشي. لا، جا خويا داه، هو اللي داه، دانا كاملين، جاب الطوموبيل داز علينا ودانا. صافي انا نعيط على خويا، غنجيب شي واحد يتغدى مع هاد السيمانه. صافي داك الساعة تغدينا مجموعين، صافي تمت الخطبه، قراو الفاتحه، صافي مشى بحالو، حيت هو بعيد اصلا، ماشي ولد مدينتي، راه بيناتنا 5 د السوايع، يعني ما كيجيش ديما. قال لهم مرة اخرى غادي نجيب من عائلتي والدفوع في مره. صافي داكشي اللي دار، جاب الدفوع وجاب عائلته، جاب مو خواتاتو جوج، باه ما عندوش. صافي تمت الخطبة الكبيره، درنا الرشيم ورجع. صافي فاش تزوجت انا ما جيتش نشوف انا ال défaut اللي درت والغلط اللي درت خالتي، ما شفتش دارهم، انا ما شفتش دارهم حتى جيت عروسه. كملي. قلت لك اخالتي انا ال défaut اللي درت ما شفتش دارهم حتى جيت عروسه، حتى عائلتي ما جاتش، ما كناش كنعرفوا دارهم. بلا ما يجيو انت مشيتي عندهم. حتى جيت عروسه، لا جاو هما عندنا، ولكن حنا باش زعما نجيو نشوفوا الدار ونشوفوا فين غنعيش ما جيناش. كان قالها لي هو راجلي، قال لي اجي نديرو الغدا مرحبا بكم. قلتي لي ما شفتهمش حتى مشيت عروسه، يعني ما جاوش عندكم؟ لا جاو هما، جات مو واختو وجوج خواتاتو هو. حنا ما مشينا زعما نشوفو فين غنعيش انا، الدار فين غنعيش انا والبلاصه ما مشيناش، حنا كنسمعوا بها غير بودنينا، ديك البلاصة عمرنا ما شفناها، عمرنا ما وصلنا ليها. صافي حتى جيت عروسه زعما عاد عرفت البلاصة فين غادي نعيش. لقيت راسي جيت لواحد العروبية وانا جاية من المدينه، والعروبيه والضرب والروينه. المهم ما علينا، عائلتي ما رضاتش وما بغاتش. قال لي واحد خويا، قال لي دابا ترجعي معنا، ما عندك ما ديري هنايا. انا قلت له لا ما نقدرش نرجع وانا باقا بكسوتي، ما عمرني ما عمرها ما تمكن. صافي المهم خويا بقى تما بيني وبينو ديما المشاكل، وصافي هو صافي المهم انا بحال تقبلت الوضع. ولا خالتي شوف والله العظيم راه الشيء ما كيحسش خالتي. يعني عرفتي باش كنضحك؟ ملي كنت غناخذ راجلي الله يرحمه انا ما شايفاش دارهم، وكان كيقول لي بلاتي بلاتي مرت خويا كتدق عليا، بلاتي انا طالع الفوق انا هبط لتحت. كنت كنتخيل شي باطيمه وشي جليش وشي مرت خويا دقات عليا وكيدير ليا عاد فقت من الناس، وتخيله راسي بحال غادا عند، بحال غادا رايحة عند هذاك اللي نور الشريف. قلت ولدي بلاتي راه دقوا عليا باش نتعشى، كنتخيل راسي دقوا زعما راه شي واحد المهم راه تاكل. بلاتي الحميد انا راجعه معاك، انا راجعه معاك. زعما ودقوا عليا بلاتي نطلع الفوق نجبد الفوطه نمسح وجهي، كنقول انا ويلي ولي طلع الفوق. حنا ديك الساعة ما عندناش الفوق. الناس بلي ويلي غنمشي نروح عنده، غنطلع حتى انا الفوق وغنطلع نجيب الفوطه. ملي رحت كنلقاها جوج درجات كطلعي في وحده ونص. ديك دقه عاد فايق الناس بلاتي نتكسل شوية. ضحكتيني يعطيك الخير وحق الله خالتي لا ضحكتيني وراني مالي. بلاتي كيهضر معايا بلاتي نتكسل شوية، بلاتي راه مرت خويا كتدق عليا. قلت ويلي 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 مرت خويا كتدق عليا هو كيتكسل وعنده فين يتكسل، اذا البيت كبير. بنت صدمة العمر، صدمة العمر لقيت قدامي خالتي وي وعلى صدمت، صدمت انا لحد الان واقيلا باقا ما فايقاش منها. 16 قولي دابا 17 عام على زواجي واقيلا باقا ما فقتش منها. من سنين وانا عايشه مصدومة، ما كانني ما كنعرف حتى شي واحد. تبلت وليت عروبيه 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 عروبيه، ما كنعرفش كاع شي حاجة في المدينه. شوفي العنيده، ملي كتروحي لشي بلاصه، انا بلاتي، انا راه bac plus deux من الجامعه، مشيت عند دار شيخي، وليت انا كندير الطابليه، كتجيني الله رحمه كتقول دايرة الطابليه، دايرة الطابليه، واقفة في ال chantier في الزنقة حدا الطوبيس، دايرة، وليت بحالهم فوتوكوبي، وعاد الطابليه هنايا ومخططه فيها واحد الجيب النص متقوب النص لا، وحطيت انت كنتسنى في ال chantier وحاله في المش مقرفطه سكري. الله رحمه، فين ما جيت كنلقاك دايرة الطابليه، واش يعني ولفت صافي، وليت بحال والله يا اختي خالتي كتبلدي، شتي راه اللي كيقول هذاك الشيء. ها كتروحي شي بلاصة كتولي بحالهم فوتوكوبي. تولي بحالهم فوتوكوبي. وليت، شتي خالتي شنو كندير؟ العنيده، حيت الا مشيتي درتي شي حاجة اخرى كتباني بحال السفاليه. عرفتي الكيطمات، كنشريها كيطمات زوينين وقصارين، حلفت ما بقيتش لبستهم، خليتهم في الماري، وليت كنلبس اللباس طويل، البيجامه كتجرجر لي وانا كنت ضعيفه. اول بعدا اول مرة فاش جاو يخطبوني سمعي. شنو انا قالت خالتي اختي؟ والله تنقول انا ملي لك مشيت دايرة les mèches وهما دايرين زيوف في حياتي الطبيعيه، كنبان بحال شي وحده salopard. وليت انا كندير طابيه وكندير زيت حياتي وكنقرد. انا خالتي كنت ضعيفة وكنت قصيرة شويه، وفانا اول مرة فاش شافوني عائلته، اول مرة فاش غيتعرفوا عليه، قالوا له وهذيك هي اللي غتولد لك الاولاد، وهذيك هي اللي تزوجتي معاه. دابا هو كبر عندهم وكان كيبقى يتشرط لهم، ناخذ هذه ما ناخذش هذه، ناخذ هذه ما ناخذش هذه. فاش شافوني خداني انا، بحال بنت لهم، بحال ما عرفتش، نقصوا مني بعدا، قالوا له واش هذه هي اللي غتولد لك الاولاد، ولا خديتي بعدا شي وحده مقرمطه مزيان، زعما قلده، زعما انا كنت قصيرة وضعيفه. العنيده، اقسم بالله كتعاودي قصتك بحال كتعاودي ديالي. انا نهار اللي جاو يخطبوني، اختي حنان مقلده، اختي اللي في المانيا جايبه الصينيه، امو فرحات، قالت ويلي ويلي، سمعي، قال ويلي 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 ويلي، اختي راه مقلده، ما يديروا خالتي. داروا. اقسم لك بالله فوتوكوبي. العنيده، قالت لهم الله يرحمها، لا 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 لا، ماشي هي هادي، ما هي عاد تجيكم ايوا وبليوله وكحله بالبحر، كنجي المهدية ودخلت وهي دير لي امو ما بغاتش. بغيت تخرج لها التغريده. ما بغاتش تخرج لها التغريته، شافتني كدكو قصيرة يدير لي، وانا نقول ربي والله شتي يا خالتي. اسمعي، قالت لي ويلي واش خدا هادي. خليها هذيك اللي مقلمده. ملي شافوا اختي زعره وقلده بقاو سرحنا، قالت لي امي لا لا ولا ولا. حبسات فيهم التغريده. لا وها والملاوه، ماشي هي هادي، هي جاياكم، هي جاياكم، راه كنلبسوا ليها. امي الله يرحمها لقاتني كحلة، اختي حنان ما كانتش كتمشي للبحر، ما اكبر مني بعامين، ما كانتش كتمشي المهدية وانا كنمشي. يا خالتي. ايوا دارت لي امي الله يرحمها، لبساتني القفطان ديال بكيتي. وضربني لها يقول لي قالت لي لما نلبس القفطان ما كايناش كاع، خارجه لي واحد القفطان وكحله، القفطان هي طويلة، كنت قليله ولا قصير، عيت ما تعقد لي واحد الخيط. خالتي السلام، قالت لي ما هي ديال المراة. حشمي صغرتو عليا. اقسم لك يا خالتي بحالك بحالي. بداو كيهضروا بيناتهم، انا عرفتهم دايرين اجتماع عليا، دارت ليها عندهم الله الرحمن البيت، وهي كدير ليا وقفي نيشان وقفي نيشان، قالت لي كتشرب، قالت لها وليتي كحلة ما جا. انا واقفة انا بحال هي ديك القفه طويلة. لك الخير خالتي. قلت لها الرحمن علاش جبتي لهم الحالة، خرجوا لنا اليوم. بحال هكاك خالتي. دابا انا جات واحد المراة من العائلة كتطلق عندنا، ومقلد مالك وغلاضه ودايره les mèches، وعرفتي وجات مبنده، وقلت دابا هما عكوزتي واخرين صحابها هادك، وانا جاية قلتي لابسه واحد القفيطين وضعيفه ودايره لي واحد الشوكة اللور ودايره واحد الزيف بيض بحال اللي تقول موت للراجل، ومع الخلعة والحشمه صغيره، وعرفتي نفس l'histoire، وتقولي كنا انا وياك خواتات. صافي وقالوا له هذا اللي تولد لك الاولاد، قال لهم هذيك اللي تولد لي الاولاد وهذيك اللي بغيت. ها سمعها، عيط لي في التليفون قال لي ما اختي شنو قالوا؟ قلت له بصحتهم الله يخليهم يقولوا، الا عجبك الحال اجي دي حوايجك، ما عجبكش الحال اجي دي حوايجك. صافي المهم خالتي دوزنا داكشي، مشينا درنا العرس داكشي اللي قسم الله. ومن الشهر الاول خرجت كنولد، ولدت البنت الاولى، ها ولدت البنت الاولى صافي. قلت والله هذوك القصيورات بحال ما دغيا كيولدوا. والله خالتي دغيا بطفل. انا قعدت 4 سنين، انا قعدت 4 سنين ولكن لا، الشهر الاول. non non non، انا مولا رحمه قالت لي اياك تولدي وانت عايشه في الركنه تفرقي، عاد ولدي. وانا خالتي وانا ما انا تما مسكينه. بلاتي العنيده، قالت لي مولا رحمه تحملي وانت مع الركنه ناكلك، قالت لي تتفرقي. انا ما قالوليش كاع هادشي، ما قالوليش شربي لا ما تشربيش لا حتى حاجه. مشيت هكاك ما كنعرفش كاع صحابني، غير حتى حملت عاد قالت لي اختي ويلي راه خصك تشربي الفانيد وداك الشيء. المهم صافي وحنتهم ربي، وقلت لك واحد البنيته ما شاء الله، ما يكون عند بنيات جميع المسلمين، ودغيا والتمام داكشي داز كلشي امور هانيه. قلت هذا هي الاخرى وهذه هي الاولى. اللي عندك العنيده باش نعطيو لنا الفرصة الناس اخرين. صافي خالتي قلت لك جلست 8 سنين وانا في العروبة كنعاني. هذه déjà طالعه خالتي وعاودت نفس القصه. ولا قالت والله ما طلعت عندك، اول مرة طلعت عندك داك النهار وقلتي لي سدي البوق وطحت انا وما هضرتش كاع. المشكلة بنتي خذي راحتك. صافي خالتي قلت لك المهم شطبت داك المرح برا، درت الفران المسيره، المهم داكشي اللي كانوا كيديروه ما كنديرو. كتجي عندي امي كتشوف مرت لوسي فايقه مع 5، وهي كتقول لي نوض بنتي فايقه مع 5. قلت لها واش غنسرح البقرة؟ انا ما عندي لا بقر لا نعاج لا حتى حاجه، راني غير في العروبية وصافي، عندي جوج دجاجات راهم سارحين راسهم. المهم داكشي دوزتو 8 سنين ديال العذاب. فاش حن عليا الله صافي واحد النهار انا كنت شنو كنقول خالتي، ما كانش عندي المدرسة تما ديال ال collège، تنقول واحد النهار بناتي غيقراو واحد السادس وخصهم يتحولوا لسميتو، كنت كنبغي نجمع شي شوية ديال الفليسات ندير شي بارطما في المدينه. جمعت واحد النهار تخدم المهم سهل عليا الله، خدم في واحد البلايصه تما زوينة واحد الشركه، جمعت 8 المليون. قلت غنمشي نديها تسبيق غير نشم داك الريحة راني خديت بارطما باش نهار يتحولوا بناتي نتحول معاهم. صافي جات واحد الازمة وقف من الخدمه، طب داك 8 المليون ما بقاتش فيه 200 ريال كدور، طلع لي الدم هذاك عرفتي، جعت فيها ما بغيتش نشري منها حتى شحال حتى جلابه كاين الناس، ما بغيتش نشري منها حتى دبيليش كاين الناس. هذا هو، شوفي العلي. سيبوني بالله. انا ماشي ضد الواحد يجمع ويدير، ولكن je suis contre كاينه شحال من وحده كتبقى تحرم راسها في كرشها، في لبسها، في حمامها، في ريحتها، في ال déodorant ديالها باش دير، وفي الاخر يجي واحد يجمعهم لك حب وتبن، تما فين كيبقى فيك الحال. والله خالتي داكشي اللي ومشى دار شرا واحد الطوموبيل المهم خسر فيها، وهبطت عشت مع امي، هو سافر مشى للدول العرب، جلست تما شي عام ما كيخدم ولا كان وقع تما شي واحد المشكل، تقطعات ال connexion ديال ال réseau مبقاش كيصيفط الفلوس. عيط لي قال لي نوضي تخدمي، وانا كي غندير نخدم وانا عايشه في العروبيه، تفورماتيت على العروبه، ما بقيتش عارفه حتى كنبدا نطلب الخدمه. واحد النهار مشيت غير حدا السبيطار باش نقول لهم بغيت نجي فين، بقيت نبكي نبكي، خرجوا عطاني واحد الفرانك في يدي صحابو كنسى. ها هو راجل كبر منك بشحال؟ 15 عام ولا 20 عام؟ آه تقريبا شي 25. بغيت البادية وفي الاخر تيقول لك خرجي تخدمي ما ماشي لا، داك الساعات كنت تحولت للمدينة وهو مشى للدول العرب باش نبدلو زعما الوضعية. فاش تسدات الحدود ديالنا مع سميتو، فاش تسدات الحدود ديالهم مع حنا صافي قال لي ما بقاش كيدير يصيفط ليا، ما عندوش الحل باش يصيفط ليا، يعني الحل الوحيد خصني نوض نخدم. صافي كنت خدمت خالتي راه 7 سنين في المغرب، وخديت البرطمه ديالي داك الساعات، خديت وجمعت، اول حاجة جمعتها غير اللي جمعتها دفعتها في التسبيق وخديت برطمه في السكن الاقتصادي. المهم مسكينه كانت كتقول لي شوفي هاد البارطمه ديال اختك عايشين فيها ماشي مشكل، ولكن تقدري واحد النهار تجي تقول لها بسلامه خصك تخرجي ديري البارطمه ديالك حتى نتيا. درتها خالتي البارطمه ديالي وجا الفرج الحمد لله، وطلعت لاوروبا. تحول راجلي حرق من تما وتحول لاوروبا وجيت لاوروبا. دابا المشكل اللي عندي جيت لهنا وليت خدامه حتى هنا، وهذه واحد السيمانة ولا شهر جا عندي قال لي راه بغيت نطلع اختي ونخلص عليها، وهما ما عمرهم عاونوني ولا عطاوني شي حاجة ولا ساعدوني ولا حتى شي حاجه. قلت له كيفاش قلت له ايه تعاونها ايه ماشي تخلص عليها كامل. قال لك لا تجي لهنا وتبقى تعطيني شوية بشويه. وانا هاد الفكرة خالتي ما عجبتنيش. لا سمحي لي، لا عنده هو ما يعطيها يعطيها على هو قال لك. والله خالتي انا نقول لك انا دوك الفلوس اللي جامع هو اللي تاكلها يعطيها منهم راه غير فلوس الدراري وفلوسي انا. سمحي لي انا نقول لك واحد الحاجة العنيده، انا الا كان الراجل ديالي هذوك الفلوس في ال compte ديالو راه غيعطيهم malgré toi، بغيتي ولا كرهتي غيعطيهم. لا ماشي في ال compte ديالو، عندي انا. قال لي عطاهم لي من عندي انا نعطيهم ليهم، وانا قلت له لا. القرار، شوفي القرار عندك انت. انا عندي الفلوس عندي انا. بلاتي. ورجع عندي. شوفي شوفي، شحال مثلا عندك؟ مثلا نقولوا 20. 20، نعطيه هو 10 ديالو يدير بها ما بغا، ناخذ انا 10 ديالي. زعما pour éviter les problèmes، باش ما نوصلش للطلاق انا اختي على والو، واخر مرة نجمع انا وياه، هاك 10. انا قلت له نعطيهم لك كاملين، انا قلت له شوف، قلت لخالتي، قلت لهم نعطيهم كاملين. ملي تقول لك لا، غير كتقلب لك على المشاكل وعلى تفركتي معاه. لا خالتي لا، انا نقول لك واحد الحاجه، قلت له انا دابا قلت له شنو نقول لك واحد الحاجه، قلت له النهار الاول شرطتي عليا ما نعاونش دارنا، ما نعطيهم ما والو، وفعلا وخوتي جاو على دراعهم، جابوها بدراعهم. دابا جيتي انت، اي اختك عاونها، قلب لي على contrat هنا مثلا، اعطيها النص، هي باش تعطيها كلشي. ما سمعتي شنو قلت لك؟ فهمتك اخالتي. نعطيه 10 ونشد 10، واخر مرة تجمعي انت وياه. اما الدريات وصحاب لكم هذه قوريه كتبغي الدراري، والله لا. اخالتي شوف اخالتي، ناض الصداع وناض المشكل لمدة سيمانه. جا قلت له شنو نقول لك واحد الحاجه، انا داك الفلوس جمعتها باش نشري بها الدار، لقيت الدار الله يعاوني فيها. قلت له كتبها على سميتك، قال لي لا، الا بغيتي تشري الدار غير كتبها، نكتبها لك في سميتك حتى هادي. انا دابا هذيك اللي في المغرب داير لي اصلا عليها المشاكل، كل مرة تبقى يقول وهذاك الدار درتها لك في سميتك. العنيده العنيده العنيده، هذا راجل ونص سيد الرجال هذا، ولو نعطيه 20 كاملة ما تبقاش فيا. دابا نخليه يجيب اختو ماشي بلاتي، غير بلاتي نجاوبك، ما تبقايش تقطعيني، نكمل جملة مفيدة وجاوبي عاد. هذا ملي راجل ونص وعاونك في الدار في المغرب وكتبها بسميتك، وقال لك الا شرينا حتى هنا كتبها بسميتك، ما على بالوش، هذا حتى 20 نعطيها له حلال فيه، حيت هذا ولد عائلة وولد الناس وما كيتحاسبش. دابا جاوبي الا بغيتي تجاوبي. دابا خالتي نخليه يجيب اختو وندير الماء منين يدوز وصافي. برافو عليك، لان راجل ونص، لو كان في المغرب تحاسب معاك، ها هو قلت له ندير الدار قال لك ديرها في سميتك، يعني هذا ما على بالوش بالعالم. والله ما نخليهاش، ضروري خصها تجي عندي. لا غطلقي، اقسم بالله غطلقي. لا. دابا حنا عايشين normal، جاو خوتي ما جلسوش عندي، مشاو direct كراو. اقسم بالله خالتي، خويا صغير وصغير وعنده يلاه 25 عام، جا راه كاري غير حدايا في البايزو وما تيجيش لعندي نهائيا، مرة مرة. شوفي، قول له ها هي حتى 16 باش تجي، لانك ولد الناس وما كتحاسبش معايا. هاد السيد هذا الله يعمر ليه الدار ولد عائله، ملي سمعتو كيقول لك كتبها في سميتك ما على باليش، هذا ولد عائله، هذا ما قموش، هذا ماشي شلاهبي، ولكن بشرط هكا حتى 16 باش تجي، ولكن ما تجيش عندي للدار، حيت une fois تجي عندك للدار الا بغى اختي يمشي يكري لها مع البنات. قال لي واش تقبلي على الاقل غير شهر الا ما نقلب لها على الكرا. بالله الا جات. راه غتجي شهر راه غتولفها ما تبغيش تكري. برافو عليك. قلتها له، راه حطيت له نقاط كلهم على الحروف، قلت له ها الفلوس انا ما عندي غرض فيها، الفلوس ها هي. سمعيني غير بشويه، ماشي فليفله، غير بشوية غير بشوية غير بشويه، ما كندابزوش. راه الا جات شهر عندك، النهار اللي غادي تقولي لها خرجي غيديروك خايبة وقلبك خايب وماشي بنت عائلة وجريتي عليها. واللهم من الاول منين غتجي عندي ندبر لها البيت مع البنات عاد نجيبها. خالتي والله العظيم الا ما صافي، انا ما بقيتش قاده ندير المشاكل وحده اخرى، والله انا بارك عليا من المشاكل لان كنت عانيت، بارك عليا. ما تسكنش معاك اختو. قلتها له، قلت له انت جيبها وتكري ليها مباشرة، قلت له الا جات لهنا غتولف الجلسة ما غاديش تبغي تكري شهر، وغادي تقول لك لا غنمشي نخدم بعدا انت صباح وعشية والليل، ونبقى نجي عندكم غير نهار في السيمانة وتبقاي انت في المشاكل. قلت له صافي بارك عليا، انا المشاكل كيكفيوني. غيجيب اختو كما جاو خوتك، غيقول ها هي حسدات اختي ما تجيش، ما عندناش ال problème، باغي الفلوس، هو ولد عائلة، الدار اللي في المغرب كتبها لك في سميتك، يعني ولد عائلة وناوي معاك الخير، ما ضحك عليك ما والو، ماشي طماع وشلاهبي. حاجة وحده كنعاودها لك، راه الا سكنات معاك في الدار نهار اللي غادي تقولي لها خرجي غتسمي خايبة، واللهم من البداية. وراه هاد الشيء وقع علينا، كان جا خويا الكبير وجلسنا عندنا وقع معاه المشكل وقلنا له صافي، قلت له صافي. من هذيك الساعة فاش جا الصغير، الصغير جا direct كرا، ما بغاش حيت شاف المشكل الاول اللي وقع. بلاتي عافاك نجاوب حنان مسكينه الحنينه، انا نجاوب وما تقاطعينيش. حشومه عليك، à moi c'est rien pour commencer، pas pour commencer le problème، pour terminer la relation. راه ملي غادي تبداي بداك à moi، نهار اللي تقول لها الحبيبة ديالي عافاك التقار مزيان، غتولي خايبة وجرات عليا ومرت خويا واحد النفعه وواحد الحريميه وغتطلقهم. واللهم من الاول نقلب على شي بيت مع البنات ونكريه ليها وتمشي له نيشان، نعاونها من بعيد. نخلص عليها حتى 4 شهور ديال الكرا، نخلص عليها حتى 4 شهور ديال الكرا، ما تجيب خوتها ما يجيب خوتو، لان غيوقع راه ماشي le problème هو un mois. Le problème, c'est pas de commencer, c'est de terminer la relation. Il va pas terminer bien avec eux. الوقت اللي تقول لها هذه خرجي، تقول لها مرت خويا، بنت الحرام من فاينها، وعاد تمشي تقول لامها، وراه هي اللي كتقول له فين اش غيدير، هي اللي حاكماه. راه واحد l'ancienne، واحد اللفعه، واحد الفاعله. وما اختي علاش يقرا عن مشطو ليه الراس، يكري لها مع البنات 4 شهور ولا 5 ويخلص عليها وتدبر على راسها. اما باش تجي عندك للدار، لا هي لا خوتك، راه غير مشاكل غيوقعوا. شنو السؤال الاخر؟ صافي خالتي، هادشي اللي بغيت نقول لك، والله العظيم الا كان دار. الراجل باش تقولي واش نعطيه الفلوس، راجلك ولد الناس، ولد عائله، ما تحاوليش تقضي راجلك على الفلوس. لا لا خالتي، والله العظيم شوفي، حنا ما عمر ما خبعنا على بعضياتنا. نهار تزوجنا بصراحة بيني وما بينه وبينه الثقة تامه، ما عمر ما قال لي، ما عمر ما قال لي. ملي قال لك الدار الا شريتيها وكتبيها على راسك، هذا ما ناويش الغدر، ولد عائله، ولد الناس. وراه المهم ماشي حنا نقولوا ما كاينينش رجال، كاينين الرجال وكاينين الشمايت والرعاوين. هذا راجل ونص، هذا ديري فيه راسك. صراحة خالتي، هو ولد الناس وزعما كيوقف معايا دائما و capable، تيخدم ما تيجلسش، وتا انا كان زعما كنخدم. نعطيو فرصة للناس. شكرا خالتي، شكرا، نهارك. انا ما نتحاسبش مع الراجل اللي مرجل، ما نتحاسبش معاه، ولكن شي شماته ما نتحاسب معاه. اما راجلك كيتعامل معاك الدريات، هذا ال compte الاحتياطي ديالي، خالتو الدري احتياطي، تابوناو فيه، انا مزوقه الله فيكم، باش الا طرات شي حاجة في هاد الا طرا ليا، ما عرفتش شنو كتقولوا له ذاك النهار، ما عرفتش شنو هذاك ال signal ولا شي حاجة مثلا، القلب الاحتياطي انا. Oui خالتي، كي دايره؟ لاباس الحمد لله، ربي يحفظك. الحمد لله خالتي، بارك الله فيك، شكرا حيت طلعتيني، الله يكبر فيك. انا ما غاديش نطول عليك حيت انا اصلا déjà في الخدمه. بغيتي نعاود لك انايا بسبب المهم تخطبت وتزوجت واحد الزواج اللي هو تقليدي. يعني كان غير كان راجل اختي شي صاحبو، شي صاحب صاحبو، المهم داكشي داز بالزربه بواحد السرعه. انت معنا عافاك وسير. User هادي غير مستعمله، هادي ما دايرهش السميه. شكون اللي قال لك جاوبيني اختي وسير؟ السلام عليكم. ها هي، ما تبقايش تجاوبي على عباد الله، هذه غير مستعمله. سولك شي واحد بس انا. واخا خالتي، سمحي لي. ثم انا خرجت عليها، انا هبطتها مسكينه، يلاه جات تهضر وهبطتها. سمحي لي يا خالتي. مليون سنه. المهم باش ما نطولش، المهم تما هو قبل الخطبة ما بغاش يهضر معايا بدافع قال لك انا دياني وما نقدرش نهضر معاك، خصنا تنديروا العقد. زعما داير ملتحي وداكشي ديال السنة وما نعرف اش. ايوا صافي، المهم انا صراحة فوق خاطري قبلت داك القرار. فاش مشى للدار وداكشي. سمعت هادي، ما عمري سمعت هادي، انا دياني ما نهضرش معاك في التليفون، ما عرفتش انا شنو الاسلام. ولكن خالتي في الاخر غنكتشف باللي هذيك ديالي دارها غير كنار باش انا ما نعرفوش، راه مسكين راه مريض نفسانيا. السيد قال لي غادي نجيبك لدارنا، غنجيبك لدارنا، كبروا به. انا الحمد لله بنت عائله، كبروا به وداروا لي واحد الاستقبال وما نقولش ليك، ما خلاوش حيت انا عندهم عزيزه. فاش يلاه هضرت معاه النهار الثاني مورا درنا l'acte، قال لي شوفي بنت الناس، غادي تعيشي معايا على مستواي وهادشي اللي في داركم نسيه. وفاش صور ليا البيت خالتي، تخيلي باش نوريك مدى البخل ديالو، بينعسني على ناموسيه ديال بلاصة وحده. قلت لها دايرة ما بقاتش في 1960 جدي ودار ناموسيه ديال جوج بلايص، عسك حنا في 2025. هذا التعربيت ما بغاش ينعس حداك. قال تا يدير فيها الدين. الراجل ديالي كاين على ناموسيه وحده هو. ودابا انا باغا غير سله بلا عنب، وتخيلي حنا يلاه شهر. سناء دار لك بحال هذاك الحمق اللي يروحوا ليه العروسة هو قال لهم راه نسيتو هذه ديوها معاكم. خالتي ونزيدك، هو قال لك نجار، الله يخليك. وراه عليه عارف هو بحق الوقت داير لك ناموسيه وحده. عرفتي شنو؟ انا دابا خالتي قولي لي كيفاش ندير تنتفك. راه هضرنا السيمانة تناقشنا على ديك الناموسيه، قلت لي لا هادي ما يمكنش، قلت لي انا نقول نعم. هادشي عاد جديد. بعد جديد، انا يلا دايرة العقد شهر دابا، وبعد هضرنا سيمانه وثلاثة السيمانات قطع التليفون، السيد غضبان كيتسناني. انا انا باقا. لا ما راحتش، لا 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 ما راحتش، انا باقا في دارنا وباقا في خدمتي وكلشي ديالي. وباش عرفتي عندك ناموسيه وحده؟ صور لي البيت، زعما قال لي جي شوفي بيتك. ما كذبش عليك، ما قالكش شوفي بيتنا، قالك شوفي بيتك. يطفى لي التليفون. هذا صريح، هذا صريح، ما قال ليش شوفي بيتنا، قال لها شوفي، اجي شوفي بيتك. Comme individuel دار لك، comme individuel دار لنا ناموسيه ديال واحد، قال لها ها هي بيتك، ما كذبش عليك، ما قالكش بيتنا. لا ما كذبتش. خالتي عرفتي زهري، والله ما عندي زهر، حتى شديتي لي في ال live وتليفوني déchargea. Déchargea، بدا déchargea. والله مسالالو ال charge وكنقلب دابا في الخدمة ما عنديش chargeur. انا شوفي، انا جاني direct، قال لك ها بيتك، ما قالكش ها بيتنا. راه عرفتي راه كاينين شي حوايج كاع ما عاودتهم لك، راه غيطفى التليفون، راه ما غاديش نقدر، راه غتموتوا غير بالضحك. قالت لي ايطاليا. قال لي ياك ما كتاكلي الفرماج، قال لي راه حنا انا ما كناكلش الفرماج، ما خصكيش تبقاي تاكلي الفرماج. قول له انا ما ناكلش تفاح، قول له روحي. قال لي شوفي انا راه كنعيدها بالحوليه، ولا ما عندناش ما نعيدوش، المهم عرفتي. ما نعيدوش وما نرقدوش وما نعسوش. حقا، وقلت لي انا نقدر نفهم هذا الشيء ديالك، ولكن لو ولدتي الولاد ما يرحموكش، يبغيو العيد، يبغيو الكسوة، غيبغيو. قال لي ايوا اش من خير داروا فيه والديا باش نديرو انا في ولادي. هذا جاي من الاول مسخوط الوالد. طفى التليفون مسكينه. قال لها حوليه ماشي حولي، قالت له انا نرحمك ولادك ما يرحموكش. عمركم يلا تكونوا غتروحوا عند راجل وتفكروا بالولاد ما غيرحموش، خلي بعدا تيتولدوا ديك الساعة يرحموك، يقردوا بينو وبينهم. ها روحي بعدا انت ديري بلاصتك، عاد قولي له تيجيو. قال عندك تكوني كتاكلي الفرماج. قالت له صاحبتي، قالت لي قال لي ما ناكلش تفاح، ما ناكلش تفاح، قال لي ما ناكلش تفاح، ما ناكلش تفاح، انا شداني شي تفاح نطلق، قال لي ما تاكلش تفاح، ما ناكلش تفاح. الدريات راه ال compte ديالي احتياطي، راه هو مرسومه فيه la friture، خالتو دري احتياطي، كلكم مرقوا عليه. هبه مرحبا بك بنتي. الله يبارك فيك يا خالتي. انا حبيبه ديالي. انا اول مرة غنطلع معاك، شكرا بزاف، وانتي غزاله تبارك الله كتعجبيني. زين يا مكاهبه. المهم انا بغيت نعاود لك على واحد السيد كنت كنعرفهم شحال هذا، بقينا انا وياه المدة ديال 5 سنين ملي ما كان عنده حتى شي حاجة. ايوا المهم ملي وقف على رجليه وخدام وخدا الدار وكل شيء، صافي في الاخر قلب عليا، حتى وصلنا عيطت على خويا هضر معاه في التليفون، وجدنا فرشنا البيت، خدينا الخاتم، وشرينا الحوايج، كل شيء. المهم فرشنا البيت، تعيشي مع مو با؟ لا، هو كان في داري وانا عندي داري، المهم فرشنا بيتي انا. باش كان غيسكن معايا زعما، وبغى يتلخل لي داري ويجي يسكن معايا انا. ايوا المهم تفاهمنا كل شيء، هضر مع خوتي، هضر مع دارنا، قال لهم الا كنت ديما ابسط الاشياء كنديروها اخطاء. انا بحال دابا غنتزوج نجيب الراجل عندي هنايا لداري ونكون انا هي اللي مسؤولة عنه، ولكن الا روحني واخا يروحني عي في بيت، هادشي انا كنقرر عليه وكنقولو الراجل انا نروح عنده واخا يديني على الكوخ واخا يديني على البيت باش هو تمسح عليا. اما une fois انا غنجيبو عندي للدار، عرفي بانني باقا غندفع الكار الليدل. لا انا متفقه معك، ولكن انا كنت خايفة يوقع شي مشكل ولا شي حاجة، نبقى بعدا انا في داري، الا كان حتى شي مشكل هو يمشي في حالاته. يا سيدي، هضره خاوية، هذه هضره خاوية. يطرا مشكل يطرا لي في داري اختي ديال راجلي، علاش اختي يطرا لي في داري؟ ها داري ها دارو، ها الحسابات الخاويه. لا اختي، هو اللي مروحني خصو يديني عنده باش يصرف عليا، اما الا جا عندي راه انا اللي غنصرف عليه. عندك الحق. ايوا المهم اتفقنا، خدينا. المهم هو خلص كل شيء، خلص بيت النعاس، الخاتم، الحوايج جداد، كل شيء. المهم النفقة راكي عرفتي. في الاخر بقى تبدل عليا. كنت كندوز ال permis، كان كيعاونني بعداك، ماشي في الفلوس، غير كان كيخرج معايا في الطوموبيل ديالي انا، كان كيتعلم في طوموبيلتي انا، كيعلمني. زعما انا خديت ال permis ولكن كنت مازال خايفه. ايوا المهم كان كيخرج معايا في طوموبيلتي انا باش كيعلمني، كنحيد الخوف. المهم كيتعصب، راكي عارفه، بقى كيتعصب وكندابزو، كنجيو متنافخين. المهم ما تفاهمناش، كان كيلقى اي سبه وكندابزو اي حاجه، ما بقاش كيصبر. ملي عرفنا غنتزوجو وخدينا الموعد باش ناخدو نتزوجو، صافي ما بقاش كيصبر نهائيا. من بعد صافي وقع المشكل بيناتنا. ولا جا عندي واحد النهار العشية، قال لي شنو نديرو شنو نديرو؟ قلت له نتفقوا. قال لي صافي رجعي لي حوايجي وصافي مبقيتش غنتزوج. قلت له داكشي على خاطرك اللي بغيتي. بقى كيعاير والهضره خايبة وصافي. قلت له خرج عليا، جريت عليه، قلت له صافي بنقسم هاد الزواج هذا. هادشي ضربك غير؟ مازال، يلا يا باقي ما خديناش، يلا. جريتي عليه. صافي حيت كان جا عندي قال لي شنو غناخدو نديرو في الدار، نتفاهمو مزال، حيت كان خرجنا باش يسوق بيا بالطوموبيل، وقلت له يلا تمشي للدار لا بغيتي. المهم صافي تبدلنا، قلت له صافي خرج عليا، انا تعصبني بالهضره ديالو، ما حملتش داك الهضرة ديالو. قلت له صافي سير بحالك. خاصني شي حاجة في فمك ياك؟ صافي هكا مزيان. لا، بغيتي ما يتعرفش صوتك. اه. خذي راحتك بنتي. شكرا. صافي بقى كيصوني كيصوني، انا صافي طلع لي واحد الزعاف، تعصبت بالهضره ديالو. المهم شفتو باغي يهرب باغي يهرب، قلت له صافي اللي بغيتي، انا نرجع لك فلوسك داكشي كامل. الحقيقة رجعت ليه الخاتم، الحوايج، داكشي اللي كان عاطي في بيت الناس، ما بقى عندي حتى حاجة ديالو، كلشي رجعته له، حيت داك النفسية ما قدرتش. المهم رجعت له كلشي. بلاتي، قولي لهم يتابوناو في ال compte الاحتياطي، راه قلتها لهم الدريات. هذاك ال compte التحتاني احتياطي اللي قلتو لي ديري، عقلتو نهار جاني ال signal قلتو لي خالتي ضروري خصك يكون عندك. ها هو اللي كيرمي القلوبه، ها هو اللي كيرمي القلوبه، راه المشرفة حلاه. نتوما قلتو لي خالتي ديري ال compte احتياطي باش يكون عندك، دخلنا ليه. كتبات لي وحده ماشي كلشي دخل ليه. الدريات فينا هو؟ ها هو صاحبتي مكتوبة في خالتو دري احتياطي، باش الا مشات راه شي حاجة لهذا ال compte يكون عندنا هذا. تابوناو الدريات، انا مزوقه فيكم. نتوما قلتوا لي ديري احتياطي باش نهار يكون عندي ال signal نحل بهذا. يلا تابوناو، انا درت abonner. برافو عليك بنتي، كملي هبه. صافي ملي قلت له صافي خرج عليا، صافي قال لي رجع لي. في الاول شفت غير باغي يهرب، رجع لي حوايج، رجع لي. قلت له واش كان غير على هاد الشيء اللي بيناتنا غير رجع لك، رجع لك كلشي، رجعت له كلشي ديالو. سمحي لي، الا كان هو اللي باغي يمشي ما نرجع له والو. ولا حتى رجعت له، كان كيدير السبات. شوفوا، نهار اللي ما كتبغيش راجل انت كتردي له كلشي، ولكن هو اللي ما باغيش يكمل ما عندي ما ندير ليه، ما رد ليه حتى حاجة. ولكن قال لي رجعي لي حوايجي، ما بغيتش، قال لي رجعي لي حوايجي. نتفارق، لا ما رجعهمش لك، انا ما باغاش نتفارق، ماشي على الجوع ولا لا، عكس. واخا هكاك رجعت له، عكس بقى فيا، رجعت له كلشي. بقى شي عام هكا، بقى شي عام، قلت دابا يرجع، دابا يطلب التصالح. صافي مشى بحالات. خوتي وداكشي كيسولوني، قلت لهم صافي ما بقيناش، صافي كل واحد مشى، حيت هضر معاهم في التليفون، ما بقيناش، صافي رجعت لحوايجو، صافي ما بقاش الجوج. واحد النهار كنت غادية حتى لقيت معاها وحده بالكرش لقاوه، والله العظيم. صافي انا ملي شفت داك المرض صافي جاتني الصدمة بالتشوكيت، بقيت عا كنشوف، بقيت بلاصتي، بغيت كنتخبى، ما عرفتش شنو. ما رجعش له، ها علاش قلت لك ما رجعش له. المهم واحد الحالة يعلم بيا غير الله، شفتو مرا معاه بالكرش صافي. هو اللي طلب الفراق ما ترجعيش له الحوايج، برافو عليك بنتي. الا كان هو اللي طلب الفراق ما نرجعش له، ولكن انا اللي خيرت وقلت له ما بغيتش ترجع له. رجعت اخالتي، ما كذبتش عليك، رجعت له كلشي، ما قدرتش، حيت اللي رجع ليا كلشي رجعت له كلشي ديالو. لا، انا اللي ما بغيتوش نرجع له، ولكن هو اللي ما باغينيش ما نرجعش له، هذه هي اللي عارفين حنايا. اليوم اللي رجعت له كلشي ندمت، رجع ملي شفت داك المنظر معاه وحده بالكرش صافي تصدمت، بقيت واقفة. انا دابا وليت كنتخبى، ملي شفت داكشي كنتخبى. دابا شنو السؤال ديالك هبه؟ السؤال ديالي هو دابا تزوج، عرفت بلي تزوج وولد، ودابا باقي كيصوني عليا وكيهضر معايا. ما فهمتش انا دابا شنو غادي ندير مع هاد السيد هذا، والله العظيم كيصوني عليا كيهضر معايا وقال لي راني انت مدلوله. علاش؟ شنو انا درت؟ هو اللي كيصوني، ما كنهضرش معاه، لا ما كنهضرش معاه. هادشي راه فات عليه 4 سنين، هادشي فات عليه من 2021 هادشي، كنهضرش معاه. انا غير شي واحد ما كنتفاهمش معاه كنبلوكيه ديك الساعه. بلوكيتو، كيخرج لي بنمره وحده اخرى. لا لا. كي نمشي بغيت ندق على نهضر. مرتو، نمشي ندق على مرتو، اقسم بالله كندق على مرتو، ندق على مرتو فين ما كانت، نمشي نقول لها شوفي الله يرحم لك الوالدين، راجلك غنمشي ندعيه، علاش كيصوني عليا؟ ياك تزوج ولد ما يصونيش عليا. لا لا، اش غادي ندير دابا وانت باقا محطوطة ما دبرتيش على راسك؟ مازال ما درت حتى حاجه، واخا دابا اللي جا كيهضر معايا واللي جا داكشي بقات فيا الشمته، وليت كنخاف من شي واحد نطيح في نفس المشكل. باقا عاقلة على هذاك باغا ترديه، سيري خلي الراجل مرتو، سيري. والله ما بغيت. ولا عليك دبري. ما بغيتش نرضو، انا اصلا انا بقات فيا الشمته، ماشي مازال كنبغي ولا بقات فيا الشمته. ما كاين لا شمته لا والو، صافي مشى لهنا ردو. انا ما كتبقاش فيا الشمته لا مشى شي واحد، ماشي قلبي قاع. وداك الوعود اللي وعدني وداك الوقت اللي بقيت معاه، شنو؟ كلشي مشى. واش مريضه ولا ça va pas la tête؟ راه مشى تزوج ولد. ولكن هو على شنو كيقلب؟ ولكن راه انت اللي كتقلبي عليه، بقات فيا الشمته وداك الوقت اللي ضيعت، سيري. انا كنحلف لك يمينا ما كنصنع عليه ولا كنهضر معاه. حلفت يمينا على هاد الهضرة اللي قلتي بقات فيا الشمته، اذا اش كتسناي؟ مشيت في حالاتي دابا، مشيت ما بغيتش كنهضر. بقات فيا الشمته، شنو باغا ترديه زعما مثلا؟ ما بغيتش نرد، حتى واخا يرجع لعندي ما غاديش نرجع معاه. قولي هاد الهضرة اللي قلتي دابا. دابا المشكل دابا شنو ندير؟ واش غنقولها لمراتو ولا نعيط لمو عندي؟ بدلي نمرتك، بدلي نمرتك، بدلي نمرتك وسيري تزوجي على راسك. اما ديك بقات فيا الشمته داك الوقت اللي ضيع ليا، راه اصلا ها هو دابا خلاك وضيع لك عب بوحدو بلا بيه، زعما شنو؟ هو عايش حياته دابا، غير ملي كيجي شي ما نعرف واش كيجي الوحداني ولا هذا كيتفكرني كيصوني عليه، وانا والله ما كنهضرش لا. معاه. السؤال دابا من موراها هو اللي دابا ما ضيعلكش هذا الوقت هذا، شحال باش مفروقه انت وياه؟ 2021 دابا. وشنو درتي من موراه؟ باقا كتسناي 5 سنين؟ ما كنتسناش، غير ما بغيتش صافي، ما بغيت لا نتزوج لا حتى حاجه، هكا ما بغيت. كتسناي، اذا كتسناي هو. لا، ماشي حيت ما متزوجش ملي كنتسنى. الشمته ديال الوقت اللي ضيع ليا، ها هي 5 سنين ضيعتيها راسك بوحدك وهو ما معاكش. هذا سميتو المرض هذا. الراجل مجوج بولادو بمرتو، نبقى انا دايرة يدي على حنكي ونقول دارها بيا الشمته فيا. نوضي جمعي الوقفة لا عينك توقفي وسيري شوفي لك شي راجل تزوجي وديري ولادك تحت منك. واش مريضه هبه؟ لا بقات فيا الشمته الوقت اللي ضيع ليا، انت مضيعة 5 سنين بلا بيه، ضيعتيها لراسك يا اختي ما ومازال دابا حتى الا شي واحد كيبغي يتعرف عليا ولا كيبغي يهضر معايا ولا كيقول لدارنا يجي، ما كنقدرش، ما عرفتش شنو عندي. علاش؟ علاش؟ غنقول بسم الله ونتزوج، كما هو دار بسم الله وتزوج ودار ولادو، حتى انا غادي نقول بسم الله ونتزوج وندير ولادي. اما ديك بقات ليا هنايا داك الوقت اللي ضيع ليا، شحال ضيع لك الوقت؟ 4 سنين تقريبا. وهي 5 سنين دابا ضيعتي من حياتك، هي 9 سنين مشات لك مع المنتوره. نوضي جمعي الوفاء. 2016، من 2016 تعرفنا. بلاتي، راه هو مشى بنا حياته، سيري بني حياتك، بدلي النمرة ديالك وسيري تزوجي على راسك وديري ولادك تحت منك. كيصوني عليا هذا راه نرجسي هذا، كيصوني عليك باش تقولي انت ويلي ويلي ما نسالي. نرجسي بزاف. ناري ما مرتاحش معاها. هو راه كيصوني عليك فاش كتكون كتبدل هي les couches. ولا مشات للولد ولا مشات باش تولد. ولا مشات على الطواليط او جات. ولا شتي شحال خالتي الدريسيه مرضى دابا باش نهضر معاك شحال هذا. انا بلاتي حداكم شوية وقرصت راسي براسي ونط. لا لا اختي، ما كنبكيوش. كي كما قلتي انت، هضر ملي هضر مع دارنا وداك الشيء وكيقول مش هما عارفين، صافي مشى في حالته. قلت لهم سولوني في الاخر وداك الشيء. من الاحسن دابا الواحد العساك ما يقولش للدار بعدا، وحتى لو وقع شي والله ورجعت له كلشي، قلت له. ماشي في الدار المرض فيك انت، ماشي في الدار. ملي يجي عليك يا المحرحره يا المدلوله يا الفترة في الزنقه، نوضي جمعي. لا نستاهل والله، زيديني زيديني لا زيديني. شنو زيدي راسك، نوضي جمعي له. شحال عندك في عمرك؟ 35. 33؟ 35. ونوضي، محال فيك الوالدة ولات كتجيكم la ménopause على 27. نوضي، هو داير ولادو وانت قردي تسنيتها طلق تجري على المراة ما يصدقش ليها. ويلي على غدايدي، ويلي على غدايدي. سيري سيري تزوجي على راسك، سيري ديري ولادك تحت منك. صافي واخا خالتي، سمحي لي وشكرا بزاف، سلام. الله يسهل عليك. سلامة خالتي، هبطيني. وسيري بدلي النمرة بلا ما يبقى تقولي ويلي ويلي كاع ما نساني. شوف شوف معاها وكيصوني ليا مسكين، والله الا مسكين كاع ما نسى والله. والله الا كيبغيني، ايوا نبقى نتسنى، راه واقيلا تسنى حتى تجري عليه هي. داكشي كيصيفط لي حتى ال message. تتلقاه ماشي راجل، تتلقاه هي ماشي راجل وما كيصرف لا عليها لا على ولده، عاد شديه انتيا بقاي قاعدة. انا بغيت انا هاد الفكرة اللي طيحتي لي نقولها مع ديك الوالدة ديالو، ونقولها مرات، نقول لها شنو كيدير باش. لا سيري عمرتك، سيري تزوجي، باقا نمشي عند مو وعند جداه. الراجل عنده 40 ولا 50 غتمشي عند مو. بدلي مرتك وسيري تزوجي كي لالياتك، تبقاي تسناي الراجل مزوج. صافي واخا، خلفتك. السلام عليكم كاري. وعليكم السلام خالتي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ كي دايرة مع الصحيحه؟ الحمد لله، ربي يحفظك بنتي. نوره كيما ديما، الله يحفظك ويطول عمرك ان شاء الله. خالتو بغيت نتشاور معاك عافاك، الله يرحم لك الوالدين. عندي واحد شي mitigée، راني مبرزطه في راسي، بغيت تعاوني عافاك. انا باغا نزوج ولدي ان شاء الله الا بغا الله. دابا باغا نزوجو، ما باغاش نزوجو. عنده 26 عام. ورا قد ولدي، علاه انت اللي كتقرري؟ ماشي كنقرر، هو باغي يتزوج وما باغيش. ما شنو نقول لك، انا بغيت ندير العرس لولدي، هو عايش مع هذه 5 سنين. عايش مع من؟ مع البنت هذه اللي غادي يتزوج بها. مغربية ولا قاوريه؟ لا، قاوريه. كون كانت مغربية وكان قلتي له صنقوطه صيفطها مع الطريق. انا من الاول باغا ندير داكشي اللي كيديروا الناس، هما اللي ما خلاونيش. ماري كون كان مع شي مغربية كون قالت له ها انا نتفاهم عليها، ها انا حاطاهم، الا دخلت عندي السفرية ها هي ها انا. لا تدخل خالتي، ما حد ولدي بغاها مرحبا بها. كون كانت مغربية مسكينه وكان قطعتي عليها نواظرك. لا لا والله خالتي لا، انا اللي كثير لولادي ما عنديش مشكل. المشكل اللي عندي انا كنشوف بان هاد السيدة هذه اللي عايش معاها هذه 5 سنين ماشي هي المراة اللي بغيتها لولدي. هو واخا باغا ندير له العرس، باغا نكبر بولدي، باغا نفرح بولدي وندير تاج فوق راسي، ولكن الحياة اللي كنتسناه يعيش مع هاد السيدة هذه ماشي هي اللي غيعيش هو وياها. صافي شوفي، قاوريه قاوريه، الحرام في الحرام. علاش نخسر انايا الحولي المسكين ما محله من الاعراب؟ الحولي تقولوا عليه بسم الله وتذبحوه ليها، خليتها يقنعوا اسبوع وياخذ بنت بلاده وديري له العراسيه على حقها وقودها ومكدودها، دابا يتفارق معاها. وراه داكشي المشكل، ما بغيتش نضيع البنت. ضايعة ضايعة الراس هذيك راه ما ضيعاش، راه انت اللي ضايعه، وما عندهم عادي هذا الشيء، راه غادي يتزوج. هما عندهم عادي وانا باغا ندير لهم العرس، باغا ندير لهم كلشي. ضايع ضايع، ديري لها العرس غتسلم في العرس، راه مسخوطه مسخوطه. غير ضيعي الحولي مسكين، بسم الله ما بسم الله، اش دار الحولي؟ والو. والو الحولي، جمعي الحولي تياخذ بنت بلادو دابا. راه 26 عام، راه كبر، بغيت زعما يدير المستقبل. لا راه كبر، راه كبر معاها، راه كبراتو هي، شكون كبرو؟ راه عطيتي لها تا كبرات، تدير 21 عام عدات وراه تاركت وراه. نهار اللي يبغي ياخذ بنت بلادو وجدي الحولي وجدي الهدية والقصبه. وراه داكشي اللي باغا ندير، باغا القصبة وباغا القصبة غتهزها على دوريه. وبغيت ندير على ولدي، والله ما ليها هي انا. دابا ولدك مشى، ولدك فقد الشرف ديالو، مشى بوحدو ما دا حد. ملي غندوزها بالماء بارد ها نبرد على حالتي، نربد على كراش. ها بردي على قلبك. الله يا ميمتي. ها الا كانوا زايغين عند شي فلوس سيري حجي بلاصتو. وانا كنسمع حجية هذيك الحجية نفرح ولدي. لا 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 لا. في العماريه. لا، لا شكرك في العماريه، فرحانة بها على زين الاسلام. هي انا بولدي. على زين اسلامه. جمعي جمعي دوك الفلوس دابا تحتاجيهم، جمعيهم انت انا مشى ولا شي حاجة وتدي ديكم ديروا تلقاو. جمعي دوك الفلوس، راه المغاربة عندنا كيحضروا نهار اللي تبغى ولدك غتديه دير له ديرو نتشا. جمعي فلوس المحامي. اخالتي العرس طالما غندير العرس كتقول جبيبه بحالك. انا كنجمع فلوس الغياط وانت ما غديري حتى انا بغيت الهياته وندير النقاصه وندير النعناع ونجيب كراسة من سيدي يحيى ونهز فيها الدموع. ولاد سيدي بورحمه كنت باغا دير الغياطه في سيدي يحيى. Oui ندير الشالي لالي. شاريني يا بابا، عاجبني فلوس المحامي راه ديرو نتشا قريبه. والله يا خالتي بغيتك توريني الطريق، ساعة كلمتيني اكثر من الدار. والله العظيم سيري تكمشي، سيري تكمشي. الله يسهل عليك الحبيبة ديالي. يا ربي امل، الله يحفظك خليك وليداتك انت. انت باغا تنشط على ظهر ولدها. بغيت نشط ونستحوذ فراس ولدي. لا اقسم بالله كان واحد بنات جيراننا كانوا كيهبطوا في فرنسا وحنا كنا باقيين صغيورين، ما عندنا حتى حاجه، كنجيبوا الغياطه كنبداو نشطحوا كيهيتو وكيلبسوا جلال واسع ومخزانيين ودابا تماما. لا تقولوا لي. عاشطين عاشطين. ملي كنت كترشق ليا شحال هادي. النبيات مخزانيات حتى لهنا والذهوبات، حنا غادي ما كاين لا عروسه لا عريس. سيري لولاد بورحنا لسيدي يحيى، كتسمعيني؟ اه. اختي الدقايقيه وهيتي ونصي وضحكي ولعبي وطلعي. لا تنديرها ماشي ونت ولا كنديرها، كنجيب الكوامان، نجيب السكن ما بنتش علينا في قنيطره. تجيبي الملس، تجيبي الملس. هادشي. تجيبي الملس. لا واحد الكوامان حدانا كنجيب. تاكلي الجدريه. الحيجيب. الحيجي ديالها جديد ولد القروه. تا ولد القروه تنعرفو. وال boulanger. اييه ال boulanger، ويلي شحال. كان عمي ليك الله يرحمها. امي اللي كانت سي سليمان معروفه. داك ال boulanger كيضرب. ولد ال boulanger تا هو. ولا نجيب سيدي يحيى ولا لا سيدي سليمان. كان تيجي يخدم في سيدي يحيى. لا تيجي سيدي يحيى ويجي القنيطره يجي كلشي. ما كرهتش انا نشوف ال boulanger. وخليني ندير العرس ولدي ونجيبو. شنو ال boulanger اختي في القوريه. فرض عليك وتجي نهيتو انا وياك خالتي. انا نهيت، كنحماق على الهيت. اه والله كانت تمشي. شوف ما اختي شي عريس فين نهيتو. يا ربي امين وان شاء الله لا بغى الله. دابا انت قلتي شدي فلوس المحامي، انا باغا نجي مع فلوس العرس. عندي فلوس الدين ونتشا خرق. عندهم الدين. انا ان شاء الله الا الله يسهل عليك الحبيبة ديالي. ربي يحفظك ويخلي لك صحيحتك يا ربي.